ازاي تتخلص من دهون البطن او من الكرش في 6 خطوات. اهلا وسهلا بكم، يا رب تكونوا في احسن صحة واحسن حال. موضوع النهاردة موضوع مهم، وهو موضوع الكرش او دهون البطن. ناس كتير جدا بتعاني منها ومتضايقة منها، ومسجات اعمل ايه في دهون البطن او دهون البطن مضايقاني. انا متفقه معاكم جدا ان هي دهون البطن اصلا بتعمل مشكله في اللبس، وانت بتبقى مش راضي عن نفسك وحاسس انه كده في حاجه مضايقاك. بس الحقيقه هي مش بس يعني شكلها وحش، لا ده هي يعني ممكن تشير فيما بعد لإصابة بمرض زي السكر ومرض القلب. يبقى دي حاجة طبعا ضارة جدا وخطيرة ولازم نعالجها. طيب اعرف ازاي ان انا عندي سمنة بطنية خطيرة، او اني مثلا انا تخين شوية وخلاص بشوية رياضة؟ اول حاجة لو عندك مزورة في البيت كده او اي وحدة قياس، هتلفها حوالين بطنك. لو بالنسبة للولد لقيت انه بعد ما لفتها المحيط اكبر من 102 سنتي، يبقى انت بتعاني من سمنة بطنية. البنت لو لفتيها ولقيتيها اكبر من 88 سنتي، يبقى انت بتعاني برضو من السمنة البطنية. يبقى في الحالتين دول اكبر من 102 او اكبر من 88، ده اشارة للاصابة بمرض السمنة البطنية. وفي الوقت ده لازم انت تبدأ على طول تاخد خطوات علشان تعالج نفسك من موضوع السمنة دي. حتى لو انت اصلا مش في دماغك دايت او انت مش بتعمل دايت، بس انت تبدأ تاخد خطوات علشان تتخلص منها. طيب باختصار هم 6 خطوات، لو التزمنا بيهم هنلاقي فرق رهيب. وحتى ناس اللي عندها كرش وعايزة تخلص منه، لو مشيوا على 6 خطوات دول هيلاقوا حلول حلوة جدا ونتائج رائعة جدا. للخطوات، ايه هي الخطوات؟ اول حاجة في الخطوات دي ان انت تقلل او تمنع السكريات تماما والمشروبات السكرية. الحاجتين دول لو منعتهم هيفرقوا جدا معاك. طيب تعالوا نعرف السكر ده عبارة عن ايه. السكر ده عبارة عن حاجتين، اول حاجة جلوكوز وتاني حاجة فركتوز. الفركتوز بيحصل له عملية تمثيل غذائي في الكبد، وبيتحول بعدين وبيروح كل الجسم وبيبقى بيتحول في صورة طاقة. طيب ايه اللي بيحصل لما انت بتاخد سكر كتير؟ يعني كل ما بيكتر السكر، يعني هو الكبد بيحاول يحوله الفركتوز طول الوقت، لكن انت لما بتاخد سكر كتير جدا الكبد بيجي في مرحلة بيهنج وبيقف، ما بيعرفش يعمل حاجة او يحوله، فبالتالي بيمسكه كده زي ما هو يحوله لدهون. الدهون دي بتبقى متركزة طبعا حوالين الكبد وحوالين البطن. يبقى دي الفكرة في السكريات الكتير. عشان كده انت كل ما تقلل سكر او تاخد سكر طبيعي، الكبد هيقدر يحلله ويتحول على طول ومش هيتخزن في جسمك. دي حاجة. تاني حاجة بقى المشروبات السكرية. المشروبات السكرية دي بيسموها السكر المخفي او السكر السائل، اللي هو انت مش بتحس بيه ومش بتحسبه ضمن سعراتك. يعني انت لو طلعت بره وشربت كام ازازة عصير او اي حاجة يعني فيها سكريات مش هتحسبها، لكن هترجع عادي وتاخد مشروبك السخن اللي فيه 2 معلقة سكر، او تاكل الكيكة اللي مش عارفة فيها قد ايه سكر. فبالتالي المشروبات السكرية دي كلها فيها سكر مش محسوب سعراته او انت مش بتاخد بالك منه. ده مش بس كده، ده في عصاير بيبقى مكتوب عليها خالية من السكر، لكن انت لو قريت في الملصق عليها من ورا هتلاقي فيها نسبة سكر، يبقى انت تاخد بالك جدا. يبقى اول حاجة تقلل السكر، تاني حاجة تقلل المشروبات السكرية، وطبعا المشروبات الغازية برضو بيبقى فيها سكر. كل الحاجات دي بتحتوي على سكر، تقللها تدريجي لغاية لما تمنعها. عايزه اقول ملحوظه للامهات، ما تعوديش ولادك ان هم يشربوا عصاير مسكره، علشان ده فيها نسبة إصابة بالسمنة. طول ما هو السكر بيتخزن في جسم الطفل، إنه ممكن 60% يصاب بالسمنة لما يكبر. طيب هل ده يعني برضو بينطبق على الفواكه؟ لأن الفواكه طبعا الناس تقول خلاص أنا همنع الفواكه. لا، الفواكه الفركتوز اللي فيها أقل بكتير من الفركتوز اللي موجود في السكريات. يبقى ده كان أول حاجة. طيب تاني حاجة ان احنا نزود اكل البروتين. البروتين مهم جدا، ده في علاقة عكسية بين البروتين والدهون في الجسم. كل ما هتاكل بروتين اكتر نسبة الدهون هتبقى قليلة في جسمك، كل ما هتاكل بروتين اقل نسبة الدهون هتبقى عالية. ايه الفكرة؟ البروتين اول حاجة بيقلل الشهية وبيقلل الاحساس بالجوع،
يعني تقريبا 50% اقل من المعدل الطبيعي. تاني حاجة البروتين الكتير بيساعد على رفع معدل الحرق في الجسم. تالت حاجة بيقلل تراكم الدهون حوالين البطن. يبقى دي من اكتر الحاجات المفيدة جدا في البروتينات، وعشان كده لازم ناكل بروتين كتير جدا في الاكل. البروتين موجود في السمك، في اللحمة، في البيض، في اللبن، في المكسرات، وفي البقوليات. كل دي عناصر غنية جدا بالبروتين. يبقى ده تاني حاجة موضوع البروتين. طيب تالت حاجة ان انت المفروض تقطع الكربوهيدرات او تقللها تماما. انا عايزة اقول لكم الكربوهيدرات دي اللي هي عبارة عن الخبز الابيض، السكر، المكرونة، الرز، كل الحاجات دي فيها كربوهيدرات. لما انت تقلل منها اول حاجة هتقل شهيتك جدا، هتحس ان انت مش محتاج تاكل. هو ليه احنا بنجوع؟ لان احنا بناكل كربوهيدرات كتير، والكربوهيدرات بتزود احساس الجوع. كل ما تقللها هيقل احساس الجوع بالنسبة لك، وبالتالي مع الوقت هتفقد وزن. يبقى الكربوهيدرات دي برضو تقللها او تقطعها يعني خالص، تخليها مثلا 50-60 جرام في اليوم على الاكتر، هتلاقي نتيجة حلوة جدا. يبقى دي 3 حاجات او اول 3 حلول نعملهم. طيب ايه الحل الرابع؟ الحل الرابع ناكل اي اطعمة فيها الياف تكون غنية بالالياف. طب ايه فكرة الالياف، او اشمعنى انا اكل غني بالالياف؟ لان الالياف بترتبط بالمية في المعدة، وبالتالي بتعمل مركب زي حاجات كده جيلي او حاجات هلامية. المركبات دي بتفضل في المعدة وبتبقى وقت طويلة جدا موجودة في القناة الهضمية، بتقلل حركة الطعام، وفي نفس الوقت بتقلل الهضم. فالطعام بيفضل وقت طويل جدا في معدتك، وتحس ان انت شبعان وعندك امتلاء ومش جعان او مش بتفكر تاكل. ده بسبب انه الالياف مالية ونافشة في معدتك. طيب الالياف دي موجودة في ايه؟ الالياف دي موجوده في الخضار، موجوده في الفواكه، البقوليات كمان بيبقى فيها نسبه الياف. وحاجه حلوه جدا اللي هو الشوفان فيه نسبه الياف عاليه وحلوه جدا ومفيده للجسم. يبقى دي رابع حاجه. بعدين اخر حلين. اول حاجة التمارين الرياضية، ده الحل الخامس اللي معانا. التمارين، على فكرة التمارين ناس كتير بتفتكر ان انا بتكلم فيهم عن تمرين البطن. انا مش بتكلم خالص عن تمرين البطن، ده بالعكس اجروا ابحاث، جابوا ناس كده خلوهم 6 اسابيع يعملوا تمارين بطن، وناس تانيين ل6 اسابيع يعملوا تمارين عادية زي المشي او الجري او اي تمرين كارديو عادي جدا. لقيوا الناس اللي بتعمل تمارين البطن وزن البطن او دهون البطن قلت حاجة بسيطة، لكن الناس اللي كانت بتعمل تمارين تانية زي انهم يمشوا او يجروا لقيوا انه البطن بتقل بمعدل فارق جدا عن التمرين التاني. علشان كده انا مش بقولكوا تعملوا تمارين معينة للبطن، لا خالص. انت لو قدرت تمشي او تجري او تعمل اي حاجة هتلاقي انه فارق جدا وهتقل نسبة الدهون بشكل ملحوظ. يبقى خامس حاجة كانت فكرة التمارين، وانك تعمل تمارين بسيطة جدا لكن هتفرق خالص في نسبة الدهون حوالين البطن وبشكل عام. اخر حاجة وسادس حاجة هو شرب الشاي الاخضر. الشاي الاخضر من الحاجات الفعالة جدا واللي بتفرق معانا في الدهون اللي حوالين البطن. لو شربت 3 كوبايات في اليوم هيفرق خالص، وهتحس انه الدهون قلت بشكل كبير. بس طبعا الشاي الاخضر مش هيعمل حاجة وحده من غير ما احنا نساعده بكل الحاجات اللي احنا قلنا عليها. يعني نحاول نلتزم، نقلل السكريات، نقطع الكربوهيدرات، نزود الحاجات اللي فيها الياف، نحاول نعمل تمارين، واخيرا نشرب شاي اخضر. هنلاقي انه فرق جدا في الدهون اللي حوالين البطن وهتقل بشكل مفيد وصحي، وتبقى انت كسبت صحتك وكسبت بعدين لا قدر الله انه ممكن مثلا يبقى في امراض سكر او قلب. لا كده احنا هنبقى اتحكمنا فيها ومنعناها من قبل ما هي تحصل. طيب في حاجتين حلوين جدا عايزه اقول لكم عليهم هيفرقوا في دهون البطن. اول حاجه زيت جوز الهند، من الحاجات الرائعه جدا اللي بتفرق وبتقلل نسبه الدهون اللي حوالين البطن. يعني انت 2 ملعقتين كبار زيت جوز هند تستخدمهم في الطبخ او تحطهم في يومك، دول هيفرقوا جدا وهيقللوا نسبه الدهون.
تاني حاجة خل التفاح. خل التفاح مهم جدا ان هو يقلل نسبة الدهون اللي حوالين البطن، برضو من ملعقة لملعقتين في اليوم. طبعا خل التفاح ده نستخدمه في السلطة، هيفرق جدا برضو وهيقلل الدهون. لو اتبعت كل الحاجات دي هتفرق جدا، وهتقل في مثلا شهرين دهون كتيرة. وبرضو في النهاية تمسك وحدة القياس اللي قلنا عليها اول ما زورة وتقيس، هتلاقي انه يعني المحيط نفسه قل. يعني مش تبص على الميزان، لا بص على محيط قياسات البطن هتلاقيها فرقت جدا. في نهاية الحلقة اتمنى تكونوا استفدتوا. لو استفدتوا من الفيديو ما تنسوش تدعمونا بالسبسكرايب وتعملوا لنا لايك وتشاركوا الفيديو مع كل اصحابكم، وسيبوا لي كومنت اسئلتكم كلها هبقى مرحبة بيها. اشوفكم ان شاء الله الحلقة الجاية مع معلومة مفيدة، واشوفكم في احسن صحة واحسن حال.